بعد 22 سنة. طب ما شفت الظلم. ازيك يا حاج؟ ازيك الله يبارك لك، الله يكبر بخاطرك يا دكتور سايق. اخيرا الحكمة تحبني. اخيرا اصلك وشك حلو وانت ابن حلال. الله يخليك. من بطن طاهر. الله يخليك يا ستي. انت من بطن طاهر. الله يخليك يا ستي. الله يبارك. سنة وطبيعي من غير علاج ولا حاجة. اللهم لك ألف حمد. وما عرفتش إلا بعد شهرين من الحمل ومش مصدقة لحد دلوقتي. بتقول لي أنت حامل، قلت لها أنت بتضحك عليا. قالت لي يا ماما ده في نبض جنين. قلت لها أنا بقالي 22 سنة وما بخلفش وما كملتش الكلام وسبتها ومشيت، بقيت عمالة أعيط. تقول لي طب خدي هدية. قلت لها لا أنت بتضحكي عليا حرام عليك. ما بقناش مصدقين خالص. صدقي. الحمد لله. بعد 22 سنة. طب ما شفت الظلم. عملت المنظار واربع عمليات حقن مجهري وغير التعب بقى اللي انا تعبت. بقيت اقول له انا راضيه باللي انت تراضيني او ما تراضينيش. انا راضيه. انا ما فقدتش الامل يا دكتور سيد ابدا. قلت لها ما تكلمنيش على الخلفه دي خالص، لا قطع كل عمر كله. يعني انت بس انت حسيت انها خلصت؟ ما كانش عندي امل. خلاص خلصت. شفتي بقى؟ شفتي يا رب بيقول ايه؟ ترونه بعيدا ونراه قريبا. شفتي بقى؟ الله ينجيك بخاطرك. ما كناش ناسينك خالص، بندعي لك ان ربنا يسترها معاك ويكبر بخاطرك زي ما انت كنت بتكبر بخاطرنا. الله ما نسيتك عشان ما لقيناش دكتور على في احترامك وفي ادبك وفي انسانيتك اللي انت وقفت جنبنا في اللي انت عملته. الحمد لله مبروك. انا كل ما احلم الاقي فعولة في مبنى عالي كده وبتبني وعمال بتزيد. الحمد لله. الحمد لله. ربنا يخليك. الله يخليك يا ستي. والله الواحد ما عارف يقول ايه غير ان الحمد لله. نحمد ربنا. اه والله. دي معجزه من معجزات ربنا. طبعا. مبروك. مبروك يا ست كل. مبروك. عقبال كل الناس. عقبال كل الناس.